السلام عليكم. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ رجعت لكم بفيديو جديد. النهارده هنعمل مع بعض المحشي المشكل في الصينيه في الفرن لعشاق المحشي ومعاه فراخ. يلا بينا نبدأ. بسم الله الرحمن الرحيم. هنا معايا بصلة كبيرة بقطعها وبحطها في الكبة بفرمها فرم ناعم. هنا كنت مجهزة الطماطم فرمها، ومجهزة الخضرة، ومجهزة الكوسة والبتنجان والفلفل. باخد البصلة بحطها في الحلة على نار في زيت وسمنة تصفر، يعني لونها بس يدبل. بعد كده بحط عليها الطماطم. انا كنت غاسلة الفراخ ومنضفاها ونقعاها قبلها، فخدتها تتسلق. الفراخ بتتسلق على في بتتشوح معاها ورق لوري وحبهان وفلفل اسود ومرقة دجاج وملح، وبحط عليها مية مغلية وبسيبها. اول ما بتغلي بهدي عليها النار. هنا انا بقلب بقلب الخلطة، وبحط هنا فلفل اسود وسبع بهارات وملح. وكنت حاطة في الصلصة سبع بهارات وفلفل اسود وملح ومرقة دجاج. هنا انا كنت فارمة في الكبة 4 فصوص توم وقرن فلفل، بيدي ريحة وطعم حلو قوي للمحشي. خلصت جهزت الخلطة، هبدأ احشي. جهزت صينية عندي، الصينية دي مقاسها كبير. برص فيها، كنت مقطعة بصل وفلفل وطماطم، بفرش في الصينية. الفرشة دي بيبقى طعمها حلو قوي وبتدي طعم وريحة للمحشي نفسه. هبدأ احشي الكوسة مع بعضها والفلفل مع بعضه والبتنجان مع بعضه. في الوقت ده، في الأثناء دي الفراخ بتتسلق على النار. انا نفسي ابقى اصور لكم نفسي اصور البوتاجاز وهو عليه الصلصه بتستوي، الفراخ بتستوي. بس المشكله الرينج لايت مش واصل لهناك، الموبايل مش جايب لهناك. فربنا يسهل كده وهتصرف يعني. القناه دي يا جماعه انا فاتحاها جديد، وده تالت فيديو ليا. ومحتاجه دعمكم، قولوا لي رايكم لو اللي بقدمه ده عاجبكم مش عاجبكم، او لو في اي كومنت او اي استفسار. قوليلي انتوا بتعملوا المحشي بالطريقة دي ولا بطريقة تانية؟ برصه في الصينية كله. وبعد ما بخلصه بحط عليه شوربة حوالي نص الصينية، يعني الشوربة ما تغطيش المحشي. وبدخله الفرن لمدة ساعة تقريبا. اول ما بيغلي بهدي عليه النار خالص وبغطيه وبسيبه مع نفسه في الفرن. المحشي كل ما قعد على النار اكتر وقت بيبقى احلى مما تطلعيه بسرعة. في الوقت ده كانت الفراخ اتسلقت وطلعتها، وعملت معلقة زيت على معلقة سمنة على معلقة صلصة على شوية فلفل اسود، وقلبتهم على بعض ودهنت بهم الفراخ بالفرشة ودخلتهم الفرن ياخدوا لون، بيدي برضو شكل وطعم حلو للفراخ. هنا تقريبا انا بدأت اخلص الكمية كلها. الكمية كلها دي مش بتاخد وقت، تقريبا خدت معايا من ربع ساعة لتلت ساعة. اهو بالذات محشي الكوسة والبتنجان والفلفل ده مش بياخد وقت خالص، مش زي الكرنب وورق العنب. بسم الله ما شاء الله، الصينية شكلها تحفة، عاجبني اوي. خلاص هدخله الفرن. هنا بنضف وبخلص، اهم حاجة الشكل لان العين بتاكل. وكده الشكل النهائي.
وبالهنا والشفا. السلام عليكم.